بسم الله شباب، السلام عليكم. إذا اليوم إن شاء الله نكون مع فيديو فيه أسئلة المماس كل الحالات الممكنة. للتذكير فقط، هذا الفيديو هو أول فيديو في سلسلة راح نمدوا فيها كل الأفكار المتكررة والصعيبة في الوحدات كامل. راح نبدأ بأفكار الدوال. إذا نتمنى أنك تشاهد معايا هذا الفيديو للآخر. إذا نبدأ في هذا الفيديو لازمنا نفهموا في البداية واش راح نديروا فيه. يعني هزيت داله مقترحه اف لاكس يساوي اسية اكس زائد 2، وهذه باين بلي راه داله بسيطه جدا جدا جدا، لانه الهدف ماهوش هو التعاون مع دوال صعبه، ولكن الهدف هو انه نعرفوا كل الحالات الممكنه تاع المماس. اذا حبينا نهزوا داله بسيطه من اجل ان نطبقوا على كل الحالات ونركزوا على الاسئله تاع المماس. اذا الصعوبه راه في اسئله المماس وليست في الداله. اذا اف لاكس يساوي اسية اكس زائد 2، اف فتحه باين بلي تساوي اسية اكس. واش راح نديروا؟ راح نمدوا كل الحالات الممكنه، هي مبدئيا ست حالات للاسئله كيفاش تجي باش نعينوا المماس. اذا هذه الحالات راح تدرج في الصعوبه، يعني نروح من الاسهل خلاص البسيط جدا حتى نلحقوا الاسئله الاخير ربما فيهم نوع من العمل. اذا الحاله الاولى يقول لنا هي الحاله البسيطه جدا، كيقول لنا عين معادله المماس عند النقطه ذات الفاصله اكس صفر. عند النقطه ذات الفاصله اكس صفر، هذه هي ابسط حاله واكثر حاله يستعملوها. ولكن علاش بديت بها؟ يقدر واحد يقول لي استاذ سهل هذه نفوتوها، ولكن راك تشوف من بعد باللي الحالات الخمسه الاخرين ديما لازمتنا نرجعوا لهذه الحاله الاولى. يعني هذه الحاله الاولى هي الرسمي في الحالات. طيب نفرضوا باللي مثلا قلنا عين معادله المماس في المثال تاعنا عند النقطه ذات الفاصله اكس صفر يساوي مثلا صفر. مثال بسيط جدا. هنا التذكير راه بمعادله المماس فقط. القانون تاعها y يساوي اف فتحه لاكس صفر في اكس ناقص اكس صفر زائد اف لاكس صفر. بما انه اكس صفر يعني فاصله النقطه تساوي صفر، نقدر مباشره نعوضوها بالصفر. اذا كيفاش تولي y تساوي اف فتحه لصفر في اكس ناقص صفر، معليش نكتبوها، زائد اف لصفر. دوما في معادله المماس كما في الحالات الاخرى الهدف لازم نحسبوا اف فتحه لصفر واف لصفر. نبداو. اذا نحسبوا اف فتحه لصفر. اف فتحه لصفر كيفاش نعوضوا صفر في معادله الداله المشتقه؟ الداله المشتقه هي اسيه اكس، كي نعوضوا بها بصفر اسيه صفر تساوي واحد. اذا اف فتحه لصفر راه يساوي واحد، واف لصفر كم يساوي؟ نعوضوا بالصفر في الداله، دوما العمل هكذا. اسيه صفر تساوي واحد، واحد زائد 2 تساوي 3. اذا نرجعوا نعوضوا فقط، نعوضوا اف فتحه بقيمتها واف لصفر بقيمتها. اف فتحه لصفر قيمتها واحد في اكس ناقص صفر زائد اف لصفر اللي هي 3. اذا واحد في اكس يساوي اكس، واحد في صفر يختفي، زائد 3. اذا هذه هي معادله المماس، وهذه الحاله راها بسيطه جدا، ولكن دوكا انتبهوا باللي ديما نرجعوا لها. اذا نروحوا لحاله اخرى، حاله تشبه لها. وش يقول لنا؟ عين معادله المماس عند النقطه ذات، هذا وين قلنا عند النقطة؟ في الحالة الأولى قلنا عند النقطة ذات الفاصلة إكس صفر، ولكن في الحالة 2 يقولنا عند النقطة ذات الترتيبة إيكغيك صفر. إذا ذات الترتيبة إيكغيك صفر. ركز معنا، في الأول عطانا قالنا النقطة ذات الفاصلة إكس صفر وعيناها مباشرة، ولكن الآن قالنا عين معادلة المماس عند النقطة ذات الترتيبة إيكغيك صفر. دروك نفهموا هذه الحالة، وإذا كان فهمنا هذه الحالة راح نفهموا كل الحالات اللي بعدها، لأنه دوما نفس العمل. اذا كيفاش نفهموا هذا الحال؟ هذا وين تراك تقول باللي احنا حابين نعينوا معادله المماس. معادله المماس وش هو القانون تاعها؟ تي معادلته y يساوي اف فتحه لاكس صفر في اكس ناقص اكس صفر زائد اف لاكس صفر. الفكره اللي تخدم كل الحالات انه لازم نفهموا واحد الحاجه. المعادله هذه راه فيها حاجه واحده تتحكم في المعادله. وش هي؟ اكس صفر. يعني احنا باش نعرفوا معادله المماس لازم نعرفوا اكس صفر. علاش؟ لانه اكس راح يبقى مجهول ويكراك راح يبقى مجهول. سمحنا باش نعرفوا معادله المماس لازم نعرفوا اكس صفر. يعني في الحالات كامل لازم يكون الهدف نتاعنا هو تعيين اكس صفر. طيب في الحالة الأولى اللي بسيطة جدا يعطينا إكس صفر، ولكن في الحالات هذه ما يعطيناش إكس صفر. كما هنا مثلا عين معادلة المماس عند النقطة ذات الترتيبة إكس صفر. مثلا في الحالة نتاعنا الدالة نتاعنا وأف فتحة نتاعنا، افرض باللي عطانا إكس صفر يساوي أسية واحد زائد 2.
إذا السؤال يجي هكذا، كاينه دالة قال لك عين معادلة المماس عند النقطة ذات الترتيبة y0. نحاولوا نفهموها بكل بساطة. الهدف نتاعنا وش هو تعيين x0، هو تعيين x0. إذا حاول تركز معايا كيفاش نفهموا هذه الحالة. النقطة، أي نقطة في المنحنى، أي نقطة في منحنى الدالة إحداثيتها هما x0 و y0. طيب هذه نسميوها فاصلة، هذه نسميوها ترتيبة. بما أنها نقطة تنتمي للمنحنى معناتها الترتيبة نتاعها راها f لx0. علاش؟ لأنه تعود عندنا نقاط المنحنى مثلا كيفاش راح نرسمو، كي نعودوا مثلا رايحين نرسمو منحنى ونحبوا نقاط مساعدة، يخي نقولوا النقطة الأولى 0 اف ل0، 1 اف ل1، 2 اف ل2 وهكذا. إذا كل نقاط المنحنى راها من هذا الشكل. وش معناتها هذه؟ كيقول لنا هو معادلة المماس عند النقطة ذات الترتيبة y0 يساوي أسية 1 زائد 2، معناتها بكل بساطة f لx0 راه يساوي أسية 1 زائد 2، لأنها ترتيبة. كي تكون ترتيبة معناتها راه صورة بواسطة هذه الدالة. هذه المعادلة واش نديروا بها؟ نعينوا بها x0. كي نعينوا بها x0 معناتها رجعنا للحالة الأولى ونعوضوا في المعادلة نلقاوها بكل بساطة. إذا ركز معايا مليح كيفاش نجاوبوا على هذا السؤال. نقولوا نضع ماذا؟ f لx0 يساوي y0 يعني يساوي أسية 1 زائد 2. لازم تفهم باللي الهدف في كل الحالات هو تعيين x0. طيب كيفاش نعينوا x0؟ f لx0 منين نجيبوها؟ في المعادلة ونعوضوا بx0. إذا تولي أسية x0 زائد 2 تساوي أسية 1 زائد 2. إذا بين بالاثنين راح تروح مع 2 تبقى لنا أسية x0 تساوي أسية 1. نقدروا هنا مباشرة نقولوا بلي بالمطابقة x0 يساوي 1، وإلا نقولوا ندخلوا الآلان. كي ندخلوا الآلان نفس الطرق راح تولي x0 تساوي 1، لأنه كي ندخلوا الآلان تختفي الأسية هذه مع الأسية هذه، تبقى لنا x0 يساوي 1. شوف ترى هنا باش تزيد تتأكد بلي الحالة الأولى ديما نرجعوا لها. علاش؟ لأنه عينا x0، دائما الهدف تاعنا هو تعيين x0. كي نعينوا x0 نعاودوا نرجعوا نعوضوه في معادلة المماس، مثلا نسميوه t1 معادلته y يساوي f فتحة لx0 في x ناقص x0 زائد f لx. في هذه الحالة x0 شحال لقيناها 1 x ناقص 1 زائد f ل1. ترجع للحالة الأولى واش دير؟ تحسب f فتحة ل1 وتحسب f ل1. إذا f فتحة ل1 كيفاش نحسبوها؟ نعوضوا في الدالة تخرج لنا أسية 1 اللي نقدروا نقولوا هي تساوي مباشرة. إذا المعادل اللي يكون ذكي هنا، اللي يكون ذكي واش راح يقول؟ راح يقول اف لواحد هي نفسها الترتيبه وحنا رانا حاسبينها، يعني مباشره راها أسية 1 زائد 2 والله هي زائد 2. اللي ما ينتبهش يهز واحد يعوضها واش راح يلقى؟ راح يلقى أسية 1 زائد 2. اذا نفس النتيجه ونعاودوا نرجعوا نعوضوهم فقط في معادله المماس. اف فتحه لواحد نعوضوها ب مضروبه في اكس ناقص 1 زائد اف لواحد. اف لواحد واش هي زائد 2، ونوزعوا في اكس هي في اكس، في ناقص 1 تسمى ناقص زائد زائد 2. واش رانا نلاحظوا؟ تختفي مع ناقص اذا تبقى لنا y تساوي أسية اكس زائد 2. اذا هذه هي معادله المماس. اللي فهم الحاله الثانيه خلاص فهم الحاله الثالثه وفهم الحاله الرابعه. واش لازم تفهم منها؟ لازم تفهم منها بلي الهدف دوما هو تعيين اكس صفر. كيقول لنا المعادله المماس عند النقطه ذات الترتيبه y صفر ترتيبه معناتها صوره بواسطه الداله معناتها اف لاكس صفر. نعينوا اكس صفر ونرجعوا للحاله الاولى. اذا نمروا الى الحاله ماذا؟ نمروا الى الحاله الثالثه ونشوفوا في الحاله الثالثه هذه واش يقول لنا فيها. اذا الحاله الثالثه قال لنا هنا ما قالناش عين معادله المماس، هنا قلنا بين ان سي اف يقبل مماسا ميله مثلا ويعطينا ميل. اذا يقبل مماسا ميله. ركز معنا مليح كيفاش نديروها هذا الخطوه. اذا معادله المماس الحاله الثالثه سي اف بيان ان اذا في الحاله الثالثه هذه واش قال لنا؟ يقول لنا بين باللي سي اف يقبل مماسا ميله كذا، يعطينا هذاك الميل وحنا نروحوا نثبته. اذا الحاله ثلاثه، اذا بيان ان سي اف يقبل ماذا؟ مماسا ميله ويعطينا اي ميل، مثلا يقول لنا ميله مثلا أسيد 7 مثلا. اذا لازمتنا نفهموا واحد الحاجه، انه ميل المماس دائما كي تقول انت y يساوي اف فتحه لاكس صفر في اكس ناقص اكس صفر زائد اف لاكس صفر.
دائما الشيء اللي يخرج مضروب في اكس هو اف فتحه لاكس صفر فقط، اف فتحه لاكس صفر في اكس. تبقى لنا المحصله تاع الاعداد راح نحطوها هنا. اذا دوما في المماس الشيء اللي يكون مضروب في اكس هو اف فتحه لاكس صفر. احنا في معادلات المستقيم الشيء اللي يكون مضروب في المماس واش نسميوه؟ نسميوه الميل. يعني كيقول لنا هنا سي اف يقبل مماسا ميله أسيد 7، معناتها بكل بساطه راه اف فتحه لاكس صفر يساوي 7. اذا دائما سي اف يقبل مماسا ميله كذا، معناتها هذاك هو العدد المشتق، هذاك هو اف فتحه لاكس صفر. اذا نضع ماذا؟ نضع اف فتحه لاكس صفر يساوي أسيد 7. الميل دائما هو العدد المشتق. واش نروح نحلوا معادله الهدف منها وش هو تعيين اكس صفر. كي نعينوا اكس صفر نعاودوا نعوضوه في معادله المستقيم، في معادله المماس نلقاو المنحنى. هكذا كل الحالات المتبقيه. ومنه اذا اف فتحه لاكس صفر، اف فتحه لاكس هي أسيد اكس، يعني اف فتحه لاكس صفر هي أسيد اكس صفر تساوي أسيد 7. وقلت بلي الداله راه بسيطه لانه المهم هو الافكار تاع المماس وليست الدوال. اللي يحب دوال صعيبه يشوفها في التمارين الشامله وراني ناشر 8 او 9 تاع الدوال، هذا اذا مش اكثر. اذا كيفاش نحلوها هذه؟ ندخلوا الان ولا نديروا مطابقه، نلقاو مباشره اكس صفر تساوي 7. عاودنا مره اخرى رجعنا الى الحاله الاولى. كي تعين اكس صفر عوضوا فقط في معادله المماس. معادله المماس في الحاله العامه اف فتحه لاكس صفر في اكس ناقص اكس صفر زائد اف لاكس صفر. اكس صفر في هذه الحاله راه 7. اذا لازمتنا نحسبوا اف فتحه ل7 ونحسبوا اف ل7. اللي يكون ذكي ما يعاودش يحسب اف فتحه ل7. علاش؟ لانه مماسا ميله أسيد 7 قلنا معناتها العدد المشتق عند هذه النقطه يخرج أسيد 7، ولكن نزيدوا نعوضوا معليش. اف فتحه ل7 تخرج أسيد 7 مباشره لانك تعوض ب7 فقط، بينما اف ل7 واش تخرج أسيد 7 زائد 2 ونعوضوها فقط في المعادله نلقاو معادله المماس. اف فتحه ل7 قلنا هي أسيد 7 في اكس ناقص 7 زائد اف ل7. اف ل7 هاي أسيد 7 زائد 2، نوزعوها أسيد 7 في اكس، أسيد 7 في اكس ناقص 7 في أسيد 7، يعني ناقص 7 أسيد 7 زائد أسيد 7 زائد 2. إذا تساوي أسيد 7 في إكس. شوف أسيد 7 كاين منها ناقص 7 زائد 1، واش تبقى ناقص 6 أسيد 7 زائد 2. هنا كاين زوج ملاحظات بسرعة على هذه المعادلة. أولا راك تشوف باللي فعلا خرج ميله أسيد 7. لماذا؟ لأنه هو قالنا ميله مثلا أسيد 7. كيفاش عرفنا باللي ميله؟ دوما اللي يكون مضروب في الإكس هو الميل. هذه ملاحظة رقم 1. هنا الكثير من التلاميذ كي تخرج لهم مماسات فيها الأسية وفيها الأنان واش يديروا؟ يروحوا يحسبوا قيم تقريبية، وهذا خطأ. لازم تخلي هكذا بالقيم المضبوطة، يعني ما تحسبهمش بالآلة الحاسبة. متى تحسبهم بالآلة الحاسبة؟ لما تعود راح ترسم ثم تهز قيم تقريبية. إذا شفنا الحالة الثانية، شفنا الحالة الأولى، شفنا الحالة الثانية، شفنا الحالة الثالثة، نمر إلى الحالة الرابعة. إذا دركا يقول لنا بين أن سي اف يقبل مماسا، ما يعطيناش ميله بس عطانا واحد الإشارة وكل نفهموش معناتها. إذا بين أن سي اف يقبل مماسا موازيا للمستقيم ذو المعادلة ويعطينا مستقيم. إذا دركا بين باللي كاين مماس موازي المستقيم يعطيه لك هو. مثلا قال لك هنا هذا المستقيم دلتا معادلته إكراك يساوي أسية 2 في إكس زائد 4 على 3. هنا شوف الهدف دوما هو تعيين اكس صفر، هو تعيين اكس صفر. كيفاش نعينوا اكس صفر؟ لازمتنا نفهموا وش هو المعطيات، نترجموها معادله نحلوا اكس صفر. كي نلقاو اكس صفر نعوضوها في القانون نلقاو معادله المماس. اذا لازم تفهم واش معناتها زوج مستقيمات متوازيه بكل بساطه. زوج مستقيمات متوازيه نرسموا معلم بسيط جدا ونهزوا فيه زوج مستقيمات متوازيه. واش راك تلاحظ؟ الملاحظه رقم 1 اللي لاحظوا عليهم باش يكونوا متوازيين لازم يكونوا عندهم نفس الميل. واش معناتها عندهم نفس الميل؟ اذا كان هذا يصنع مع حامل محور فواصل زاويه قدرها مثلا 30 درجه، هذا ثاني لازم يكون يصنع 30 درجه، يعني طونجونت تاع الزوايا اللي صنعوها كيف يعني الميل كيف. كل ما يكونش عندهم نفس الميل ما يكونش متوازيين. هذا مثلا يميل هكذا وهذا يميل هكذا، باين اللي ما راحش يكون متوازيين. اذا زوج مستقيمات
متوازيه معناتها عندهم نفس الميل. اذا هو كيقول لنا سي اف يقبل مماسا موازين، يعني المماس نتاعنا يوازي دلتا، يعني المماس اللي رانا نبحثوا عليه يوازي دلتا. واش معناتها؟ معناتها لهما نفس الميل. اذا الميل تاع دلتا واش هو اللي مضروب في اكس، يعني هو اسية 2. والميل تاع تي، الميل تاع المماس واش هو؟ قلناها قبل قليل، قلنا اف فتحه لاكس صفر. يعني كيقول لنا متوازيين معناتها عندهم نفس الميل، معناتها بكل بساطه ميل هذا يساوي ميل هذا، ميل هذا هو أسية 2 وميل هذا هو اف فتحه لاكس صفر. اذا رجعنا للحاله الثالثه كي نحلوها نرجعوا للحاله الاولى. على بالي باللي ممكن جماعه ما فهموهاش، ولكن شوف كيفاش نترجموها بطريقه نموذجيه وصحيحه. واش نقولوا؟ تي يعني المماس يوازي دلتا، معناه معليش نكتبوا شوي باش نفهموها، ان لهما نفس الميل والله نفس معامل التوجيه. ميل تي، ما هو ميل تي؟ هو أسية 2. علاش؟ لانه اللي مضروب في... لا عفوا، ميل دلتا، لانه هذه المعادله تاع دلتا. ميل دلتا هو أسية 2. لماذا؟ لانه اللي مضروب في اكس يساوي ميل تي. ما هو ميل تي؟ ما هو ميل المماس؟ قلنا باللي اف فتحه لاكس صفر، يعني رجعنا للحاله الثالثه كأن قلنا ميله أسية 2 برك، هذا مكان. هذه كيفاش نحلوها؟ نحلوها بحيث نبحثوا على اكس صفر. كيفاش نحلوها؟ اف فتحه لاكس صفر نحطوا اف فتحه لاكس صفر تساوي أسية 2. اف فتحه وش هي أسية اكس، يعني اف فتحه لاكس صفر هي أسية اكس صفر تساوي أسية 2. هنا مباشره نقولوا باللي اكس صفر يساوي 2. كي يعود عندك اكس صفر يساوي 2 معناتها رجعت للحاله الاولى. اكس صفر يساوي 2 كيفاش تعين المعادله؟ بكل بساطه تقول لهم باللي تي معادلته إيكغيك يساوي اف فتحه لاكس صفر، معليش اف فتحه ل2 في اكس ناقص اكس صفر، يعني ناقص 2 زائد اف لماذا؟ ل2. اذا دائما لازمتنا نحسبوا اف فتحه ل2 ونحسبوا اف ل2. اف فتحه ل2 من المفروض ما تعاودش تحسبها، لانك هاك حطات تساوي أسية 2، ميله أسية 2 معناتها اف فتحه يساوي أسية 2. اف ل2 كيفاش تحسبها؟ تحسبها وتعوض فقط بأسية 2 زائد 2. دز هذه المعطيات عوضها هنا تولي لك إيكغيك تساوي أسية 2 في إكس ناقص 2 زائد أسية 2 زائد 2. على واش راني ننشر؟ تقول لي واحد أستاذ كي تعطيني الفكرة فوتها، ولكن ننشر باش نزيدو نتحققوا نتعلموا نتحققوا من المطلوب هل خرج لي يتوافق مع النتيجة تاعنا ولا لا. لهذا الأمر تالي من الأفضل كنا ما نضيعوش فيهم وقت، ولكن حاب نعلمكم أنكم ديما كي تخرج لك نتيجة تتحقق باش يطمئن بالك. يعني كيفاش توزع أسية 2 في إكس ناقص 2 أسية 2 زائد أسية 2 زائد 2. نشرناها فقط واش تخرج أسية 2 في إكس. أسية 2 دركا كاينه منها ناقص 2 زائد 2 زائد 1، يعني ناقص 2 زائد 1 يعني تخرج ناقص أسية 2 زائد 2. هل هذا المستقيمين متوازيين؟ نعم. هل تي ودلتا متوازيان؟ نعم، لأنه هذا ميله أسية 2 وهذا ميله أسية 2. إذا نعم هما متوازيان. واش تتغير فيهم؟ واش يختلفوا على بعضهم؟ يختلفوا على بعضهم في نقطة التقاطع مع محور التراتب، وهذا بديهي، ما لازمش يتقاطعوا في نفس النقطة. كون يتقاطعوا في نفس النقطة يوليو نفس المستقيم، يعني يوليو مطابقان ما يوليوش متوازيان. إذا دروكا نروحوا إلى الحالة الرابعة، الحالة الخامسة ونفهموها. ترى شوف هنا في الحالة الخامسة ما قالناش بين أنه يقبل مماسا ميله أو بين أنه يقبل مماسا يوازي، لا، هنا قالنا أعطانا مماس وقالنا أثبت باللي هو المماس. إذا بيان أن سي اف يقبل مماسا معادلته، يعني الحالة رقم 5 يقول لك هكذا: بين أن سي اف يقبل مماسا معادلته، ويعطيك معادلته. مثلا أنا هزيت أمثلة بسيطة جدا، قال لك مثلا معادلته أسية 3 في إكس زائد أسية 3 ناقص 1. يعني احنا لازم نخدموا خدمة معينة بحيث نخرجوا في النهاية بأنه معادلة المماس عند نقطة معينة هي هذه المعادلة. نخدموا بشوية. ديما الهدف باش نعينوا معادلة المماس هو تعيين إكس صفر. ركز معي كيفاش تقدر تعين اكس صفر. دائما كنت نشوف الحاله الثالثه والرابعه والخامسه تقريبا راهم نفس الفكره، دائما نعينوها من الميل. علاش؟ لانه هذه نعرفوها باللي ميل المماس، يا اخي هذا مرشح باش يكون مماس، معناته هذا ميله، وميله وش هو اف فتحه لاكس صفر. اذا باش نبينوا باللي فعلا يقبل هذا المماس لازمتنا نحطوا باللي هذه هي الميل تاع المماس، اذا هي اف فتحه لاكس صفر. كي نديروا هكذا نعينوا اكس صفر نعاودوا نرجعوا للحاله الاولى مره اخرى. شفت على واش قلت لك باللي الحاله الاولى هي صغيره ومحينها كبار، هي الرسمي فيها. اذا كيفاش نديروا؟
دروكا كيفاش نديرو؟ نقولوا نضع ماذا؟ نضع فتحة لإكس صفر تساوي أس 3. علاش؟ لأنه هذا هو الميل واضح جدا. طيب كيفاش نحلوها هذه؟ فتحة لإكس صفر دوما من الصباح يتخرج أس إكس صفر تساوي أس 3. هنا نختزلوا أو ندخلوا الآلان أو أي حاجة تخرج إكس صفر تساوي 3. هذه إكس صفر هي كلش، نعوضوها في معادلة المماس. إذا كان لقينا هذه المعادلة رانا نصححوا 100% راح نلقاو هذه العبارة. ركز معنا كيفاش نلقاوها. شوف هنا واش يقول لنا؟ هنا واش يقولنا؟ ممكن ربما يكون فيها خطأ بسيط ونصححه. إذا كيفاش نديرو؟ تي معادلته y يساوي فتحة لإكس صفر ثم فتحة ل3 في إكس ناقص 3 زائد اف لماذا؟ ل3. ولازم نحسبوا اف فتحة ل3 ونحسبوا اف ل3 ونشوفوا ما هي النتيجة اللي راح تخرج. إذا كيفاش نديروا؟ اف فتحة ل3 من المفروض ما نعاودوش نحسبوها لأنها الميل باينة بلي راح تخرج أس 3. تعوضها راح تلقاها أس 3. إذا اف فتحة ل3 تخرج ماذا؟ تخرج أس 3. بينما هذه واش تخرج؟ الصورة تخرج أس 3 زائد 2. إذا كي نعوضوا راح نلقاو اف فتحة لإكس إذا معادلة المماس اف فتحة لإكس صفر ثم اف فتحة ل3 في إكس ناقص 3 زائد اف ل3. إذا اف فتحة ل3 لقيناها أس 3 في إكس ناقص 3 زائد اف ل3 هي أس 3 زائد 2. إذا قلت لك بلي كاين خطأ وكنصحوه. علاش؟ لأنه انا اللي مقترح هذه الاسئله، ما مش واحد مقترحهم، دوك نصحوا بكل بساطه نشوفوا وين الخطا. النتيجه اللي حتخرج لنا لازم تكون هي اللي معطات. اذا تولي أس 3 في اكس ناقص 3 أس 3 زائد أس 3 زائد 2. اذا ناقص 3 أس 3 زائد 1 ثم تبقى ناقص 2. اذا ناقص 2 أس 3 زائد 2. اذا هنا كان يعطينا هكذا. الاصح انه هذا المثال لم ادرسه بشكل جيد، فكان يعطينا هكذا 2 ناقص 2 أس 3 زائد 2. اذا الفكره ما يخلطكش هذا الخطا البسيط، ما يخلطكش لانه خطا في الاعداد فقط، ولكن هو لما في الباك حيعطيك مثال مدروس يعني مستحيل يكون فيه خطا. ولكن واش راح يقول لك؟ يعطيك مستقيم ويقول لك بين باللي راه مماس. بين باللي راه مماس تركز دوما على الميل. الميل واش هو؟ هو اف فتحة لاكس صفر. اف فتحة لاكس صفر نجبدوا اكس صفر نرجعوا للحاله الاولى. اذا بقات لنا اخر حاله وهي ربما حاله فيها نوع من الصعوبه، نحاولوا نركزوا عليه. اذا شوف هنا يقول لنا اذا مع الحاله الاخيره وهي الحاله السادسه يقول لنا بين ان السي اف يقبل مماسا يمر من النقطه ا 6 9. هنا لازم على بالي بلي كثير من التلاميذ ما راهمش حيفرقوا ما بين هذه الحاله والحاله الاولى، راه كاين بينهما اختلاف. في الحاله الاولى كان يقول لنا مماسا عند النقطه، اما في هذه الحاله يقول لنا مماسا يمر من النقطه. ما همش كيف على بالي بلي ما فرقتوش ما بيناتهم. شوف مثلا نكون نديروا منحنى بسيط جدا. افرض بلي هذا هو المنحنى، النقطه اللي راح نديروا عندها المماس هي هذه هكذا، النقطه اللي راح نديروا عندها المماس هي هذه النقطه مثلا. اذا هذه هي النقطه. في الحالة الأولى والحالة الثانية كان يقولنا مماسا عند النقطة، إذا كان يحكي لنا على هذه النقطة نسميوها مثلا بي. بصح في هذه الحالة قالنا يمر من النقطة A6 9. مش شرط تكون نقطة المماس، بالعكس هي نقطة يمر عليها وخلاص. قادرة تكون مثلا هكذا، قادرة تكون هكذا، أو أعطانا هذه الفكرة. إذا ما همش كيف في الأسئلة الحالة الأولى والثانية قلنا عند النقطة، ولكن درك راه يقولنا يمر من النقطة. إذا كيفاش نعينوا؟ الحاجة الأولى اللي لازم نديروها احنا نعرفوا بلي معادلة المماس في الحالة العامة y يساوي اف فتحة لإكس صفر في إكس ناقص إكس صفر زائد اف الإكس. هذه الفكرة الأولى. الفكرة الثانية احنا كي تكون عندنا معادلة المماس مثلا معادلة تاع أي مستقيم مش شرط مماس، y يساوي 2 إكس زائد 1 ويعطينا نقطة مثلا A إحداثيتها 1 مثلا و3 ويقول لنا تحقق باللي هذه النقطة تنتمي إلى هذا المستقيم. كيفاش ندير؟ نقطة تنتمي إلى مستقيم معناتها إحداثياتها كي نعوضوهم في المعادلة تاع المستقيم تخرج محققة، يعني كي نعوضوا إكس ب1 ونعوضوا إيكغيك ب3 تخرج محققة. نجربوا ترى، 1 نعوضوه بإكس، 2 في 1 2 معليش 2 في 1 زائد 1، 2 في 1 2 زائد 1 تساوي 3. إذا فعلا إحداثيات هذه النقطة حققت المعادلة، وبالتالي النقطة هذه تنتمي إلى هذا المستقيم. علاش قلنا هذه المقدمة؟ باش نطبقوها هنا. كيقول لنا مستقيم والله المماس عبارة عن مستقيم، كيقول لنا يمر على نقطة معينة. واش معناتها؟ معناتها إحداثيات هذه النقطة تحقق معادلة المستقيم. معناتها كون نعوضوا هذه بإكس ونعوضوا هذه بإيكغيك تخرج المعادلة محققة. ومنه إذا
تنتمي إلى المماس. تي معناها نقدر نكتبوها باللغة أن إحداثياتها تحقق معادلته. إذا إحداثيات إيكغيك نتاعها وش هو 9 تساوي فتحة لإكس صفر. إكس صفر ما عندهاش علاقة بالنقطة، لأنه إكس صفر قلنا راها النقطة اللي عندها المماس. إذا إكس وش هي قيمتها؟ إكس تاع قلنا نعوضوا إيكغيك تاع وإكس تاع إكس وش هي قيمتها؟ 6 ناقص إكس صفر زائد لإكس صفر. إذا رجعنا معادلة وش فيها مجهول واحد هو إكس صفر. دوما في الأسئلة تاع المماس المجهول هو إكس صفر، كي تعينوا ترجع إلى الحالة ماذا؟ الأولى. إذا كيفاش نديروا؟ نحلوا معادلة، هذه المعادلة بعد لازم نحلوها. إذا 9 تساوي ماذا؟ فتحة لإكس صفر. دوما فتحة لإكس صفر في هذا المثال هي أسية إكس صفر في إكس عوضناها بقيمتها 6 ناقص إكس صفر زائد لإكس صفر. إكس صفر نعوضوها أيضا بقيمتها لإكس صفر هي أسية إكس صفر زائد 2، لأنه لإكس صفر معناتها نروحوا في الدالة ونعوضوا بإكس صفر. نحلوا هذه المعادلة تخرج 9 تساوي إذا أسية إكس صفر في 6 تخرج 6 أسية إكس صفر. إذا أسية إكس صفر في إكس صفر مسبوقة بناقص ثم ناقص إكس صفر أسية إكس صفر زائد أسية إكس صفر زائد 2. إذا نحاول ننظموها. 9 نقدر نجيبوا لها 2 منها وش تولي؟ 9 ناقص 2 تساوي 7. إذا 6 إكس صفر زائد 6 أسية إكس صفر زائد أسية إكس صفر. 6 زائد 1 تسمى 7 أسية إكس صفر ناقص ماذا؟ ناقص إكس صفر في أسية إكس صفر. إذا 7 تساوي 7 في هنا واش نقدروا نديروا؟ نقدروا نستخرجوا أسية إكس صفر كعامل مشترك. أسية إكس صفر في 7 ناقص إكس صفر. علاش درنا هكذا؟ لأنه استخرجنا أسية إكس صفر كعامل مشترك، تبقى لنا 7 ناقص إكس صفر. مع ملاحظة هذه المعادلة ماهيش في المستوى نتاعك، يعني ماهيش مقرر عليك. أنا مثلا نقدر نحلها بواحد الملاحظة بسيطة، صح أنت ما تقدرش تحلها. واش معناتها؟ الفكرة راها صحيحة إلى غاية المعادلة. في الباك وكون يدير هذا السؤال يعطيك معادلة تقدر تحلها، يعني تخرج لك المعادلة في المستوى نتاعك، يعني ما تخرج لك معادلة ما تعرفش الأفكار باش تحلها. إذا كيفاش نديروا معادلة المستقيم. عطانا نقطة تمر معناتها النقطة نعوضوها تخرج تحقق المعادلة. نكتبوا المعادلة تبقى لنا فيها مجهول واحد وإكس صفر، ونحلوا معادلات حتى نلقاو قيمة إكس صفر. هذه المعادلة كيفاش نحلوها؟ مثلا شوف، عندنا زوج أطراف، عندنا طرف معلوم وطرف مجهول. حاول تقرر لي الطرف المعلوم والطرف المجهول. هذه الفكرة ربما احتفظ بها ولكن غير مقررة عليك. إذا كيفاش نحلوا هذه المعادلة؟ شوف، تقارن لي الطرف المجهول مع الطرف المعلوم. راك تلاحظ باللي هنا كاينه أسية إكس صفر وهنا ما كانش أسية إكس صفر. طيب إذا ما هي القيمة اللي راح نمدوها لإكس صفر بحيث تولي ما كانش؟ كل القيم تبقى كاينه أسية، ديما كاينه أسية 1 أسية 2 أسية 3، إلا من أجل إكس صفر تختفي الأسية. إذا هنا رانا انتبهنا باللي قيمة إكس صفر لحل هذه المعادلة هي صفر. عوض إكس صفر بصفر، أسية صفر كم تساوي 1، يعني هذه تختفي 1 في القوس. 7 ناقص إكس صفر، 7 ناقص إكس صفر، إكس صفر قلنا قيمته صفر، 7 ناقص صفر واش تخرج 7. 7 في 1 7. إذا فعلا لما نعوض إكس صفر بسبعة، لما نعوض إكس صفر بصفر راح تخرج 7. يعني حل هذه المعادلة راه إكس صفر يساوي صفر. كي نلقاو إكس صفر يساوي صفر نعاود ونرجعوا للحالة الأولى ونلقاو معادلة المماس كما لقيناها في الحالة الأولى. لقيناها ماذا؟ إكراك يساوي إكس زائد 3. تحب تتحقق باللي هذه النقطة تنتمي له؟ نعم، عوض هذه النقطة. كيفاش عوض إكس ب6؟ عوض إكس ب6 ترى إكس كي تعوضها ب6، إكس تعوضها ب6، 6 زائد 3 9. إذا فعلا هذه النقطة تنتمي لهذا المستقيم. هذه الفكرة بسيطة جدا. هنا فقط المعادلة اللي راح يعطيها لك حيعطيك معادلة تقدر تحلها، يعني معادلة تجيك بسيطة جدا تحلها بإدخال أسية ولا بإدخال آن. هكذا نكونوا شفنا كل الحالات الممكنة تاع المماسات. هكذا ما كانش سؤال تاع مماس راح يضيع لك. إذا نتلاقاو في أفكار أخرى. الفيديو الجاي إن شاء الله واش راح نشوفوا فيه؟ راح نشوفوا فيه كل الحالات الممكنة. عندنا 5 حالات أو 6 حالات تاع استنتاج منحنى من منحنى آخر. نتمنى انك تفرج الفيديو راح تلقاه في البلاي ليست. اذا بالتوفيق لك وربي يوفقك. ما تنساش اذا كان ماكش مداير دير لنا جام فيديو باش يتفرجوا الناس اخرين، ودير لنا ايضا سبسكرايب اذا كان ماكش مداير، واحكي على القناه هذه في الجروبات تاع الفيسبوك. اذا ربي يوفقك. السلام عليكم.